قدام المرمى. في النموذج اللي فات قلت لك ايه؟ هتيجي تستلمها، اعمل لي باص، هتيجي تستلمها وتفتحها فين؟ تفتحها لبره. ليه؟ عشان رجليها اليمين تقوم مظبوط على رجليها اليمين، صح؟ طب ركز بقى معايا، ده وانا فين؟ ده وانا فين؟ جوه المرمى، المرمى قدامي. طب انا بره المرمى ناحيه اليمين. هنا بقى الاستلامه ايه؟ ما افتحهاش، الاستلامه تبقى ايه؟ قصادي. ليه؟ ليه قصادي؟ ليه؟ لان انا هشوطها من جنب الكوره كده. مش محتاج ان انا افتح، انا كده اشوطها من جنب الكوره. ليه اشوطها من جنب الكوره؟ عشان الكوره تبقى اتجاهها كده، هتلاقيها مريحه على رجلي. فاهم قصدي ايه؟ فهمت امتى افتح الاستلامه وامتى احطها قدامي؟ اهو لو انا جوه المرمى اعمل لي باص، يبقى انا محتاج افتحها كده علشان اقوم شايطها كده. طيب لو انا بره المرمى على اليمين اعمل لي باص قدامي. ليه؟ لان انا اقوم ايه؟ قافل عليها كده، لان انا هضربها من جنبها. فرق الاستلامات مع فرق الاماكن في الملعب، مش اي استلامه وخلاص يا عالمي. ها؟ مفيش حد هيقول لك المعلومه دي على فكره. انا اهو، انت اهو. شمال، ارجع خطوه لورا، زق قدامك. ها؟ فرقه. استلمها قدامك، هي دي فرقه. استلمها قدامك. فرقه.